السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غنصنعوا اليوم قطار ديال بابا نويل لوضع الهدايا للأطفال في رأس السنة. نبداو على بركة الله. كما كتشوفوا في الصورة، هذه غير صورة توضيحية، أما الطريقة أنا غنوريها لكم دابا. نبداو على بركة الله. غادي نحتاجو بطبيعة الحال مقص، لصاق ديال الشريط، ورق ديال تغليف الهدايا، وعلب ديال المشروب. كما شفتوا العلبة الأولى غنخليها صحيحة، العلب الباقية يعني 3 العلب الباقية غادي نخويهم من الفوق باش نعمرهم بالهدايا من بعد ولا بالبونبون. غنحتاج كذلك شريط ديال الخيط فارغ، غادي نلوي عليه ورق الهدايا بهذه الطريقة هذه، وغندير تحت منه لصاق ديال الشريط ونلصقو فوق مقدمة القطار. نحتاج كذلك الأغطية ديال القوارير فارغة، ونغلفها كذلك بورق الهدايا على هذا الشكل هذا، وغنلصقها في الجوانب ديال القطار. غنحتاج خيط سميك اللي غنديرو تحت القطار باش يمكنني باش نجر القطار ديالي بسهولة، ونخليه متواصل مع بعضياته، يعني قطعة شادة في قطعة بهذه الطريقة هذه. كما قلت لكم نحتاج لصاق ديال الشريط ولا سكوتش كما كنقولوا حنا بالدارجة المغربية، كنقولوا سكوتش. يعني غنلصقوا بهذه الطريقة هذه. نتمنى تكون الطريقة واضحة. حاولت ما امكن نبسط لكم وباش يكون الفيديو خفيف ما يكونش طويل عليكم. هذه هي الطريقة، وهذا هو النتيجة ديال القطار كما كتشوفوا. يعني الخيط كيمكن ليا باش نجروه باي بلاصه بغيت. غنحتاج كذلك قطعه ديال الفلين او كما كنقولوا حنا الفرشي، غادي نحكوه بالمحكه وغادي نديروا الوسط ديال القطار، نعمر به الوسط ديال القطار بالطريقه هذه. من بعد غنضف الجوانب بيان سور، ونحتاج الفانيد ديالي ولا الحلوى اللي عمرتها ديجا في ساشيات صغيورين ديال خاصين بالحلوى، وغنعمر بهم القطار على هذا الشكل هذا. ونتمنى تكون الطريقه عجبتكم. ما تنسونيش من لي لايك ومن لي زابوني، والى اللقاء.